LBCI بشهر رمضان المبارك كل تنين وجمعة الساعة 7 المساء رح تستضيف ممثلين من مسلسلاتكم المفضلة اللي عم تنعرض بشهر رمضان المبارك، وهن بدورهم رح يخبروكن كل شي صار وعم بيصير معهم بالكواليس وأثناء التصوير. ضيف نهار الجمعة لهالأسبوع رهف عبد الله من مسلسل رصيف الغرباء. ما تنسوا تلاقونا على صفحات LBCI كل تنين وجمعة 7 المساء ب Go Live مع دومينيك أبو حنا.